شوف، انا نصارحك، انا انسان جزائري وطني ونموت على بلادي ونموت على الفريق الوطني. اليوم والله غير بالطبل هكذا مدام. باذن الله، ايه، فيها خير، فيها. انا نقول لك 4-0 الجزائر، انا نقول لك 4-0 مع الصومال. لا، 4 اليوم 4-0 مع الصومال. الفريق الوطني والصومال اليوم يديروا معاهم 4-0، وتحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie، الله يرحم الشهداء. انا نزيد كلمه، نقول باللي كي شفناك راكي رافده ticket تاع ستار. باش نروحوا ان شاء الله، بصح ما نروحوا. بصح نفرحوا، ما نديروش الفوضى، نفرحوا ونديروا عرس كبير. انا نقول maximum 2-0، بزاف عليهم، باش هكا يروحوا بخير، يروحوا بخير. لنا غنية ربما للمنتخب الوطني. ايه. أنا عندي وانتو مبروك تريدي. علينا وهذه البداية. مغني. ومازال مازال، ايه، تحيا الجزائر، تصفيقة حارة، نزيدوا القدام. الله يرحم الشهداء وان شاء الله نجيبوها. حاجة انا message. ويلعبوا. رسالة les supporters، نقول لهم ما ديروش المشاكل، هادو المواس والصوالح هادو خلوهم في الدار. حنا حابين نشوفوا ماتش يعني كيما نحبوا حنايا، وربي يحفظكم ان شاء الله، وتحيا الجزائر. هانا نقولوا ان شاء الله الفريق نتاعنا ينجح ونفرحوا به ونديروا عرس كبير، ونقولوا الله يرحم الشهداء نتاع فلسطين وربي معاهم ان شاء الله وياخذوا حقهم. الله يرحم الشهداء فلسطين، الله يرحمهم.